ولد في الهند ثم تحداها بقنبلة نووية. أدخل بلاده في نادي الكبار وصنع قنبلته الخاصة من اللاشيء. اتهمه الغرب بسرقة معلومات سرية واعتبره الشعب بطلا قوميا، ثم وضعته الحكومة قيد الإقامة الجبرية بتهمة تسريب معلومات نووية حتى اعترف بها بنفسه. عبد القدير خان أبو القنبلة النووية الباكستانية. في 10 أكتوبر من العام 2021 ودعت باكستان أحد أبرز علمائها والرجل الذي يعود له الفضل في دخول البلاد للنادي النووي العالمي لتنافس جارتها العملاقة الهند، التي لو امتلكت الطاقة النووية لوحدها لأكلت باكستان سريعا دون تردد. عبد القدير خان أو أبو القنبلة النووية كما يجب أن يسميه أهل باكستان، ولد في الأول من أبريل عام 1936 وذلك في مدينة بوبال الهندية خلال الاحتلال البريطاني للمنطقة وقبل حتى انفصال باكستان عن الهند. إلا أن الرجل الذي ولد على أرض هندية سيتحول فيما بعد للرجل الأخطر على الدولة والصداع الأكبر لها، كونه سيكون صاحب القنبلة المرعبة لباكستان وصاحب البصمة المؤثرة في برنامج الردع ضدها. فهو بسن الطفولة المبكرة احتفلت باكستان باستقلالها عن الهند عام 47، وبعدها بيوم أعلنت الهند استقلالها، لكن الأوضاع سرعان ما اشتعلت بين الطرفين مخلفة دولتين بكل اتجاه. عام 1952 هاجر خان إلى باكستان رسميا ليكمل تعليمه هناك مع عائلته، وبحلول العام 60 تخرج من جامعة كراتشي وذلك بدرجة علمية في علم المعادن، وسريعا اتجه إلى أوروبا ليكمل دراسته هناك، فمر ببرلين الغربية ثم بادلفت الهولندية ليحصل على درجة الماجستير بعلم المعادن ثم درجة الدكتوراه من جامعة بلجيكية، حتى تزوج واستقر في هولندا. وبسبب براعته وسيرته الدراسية الكبيرة حصل خان على وظيفة في معمل لتخصيب اليورانيوم، وبات كبير خبراء المعادن في شركة FDO الهولندية، والتي بذات الوقت كان لها صلات قوية مع منظمة اليورينكو المهتمة بتخصيب اليورانيوم. سنوات من العمل أكسبت خان الكثير من الخبرة النووية، وقالت الشركة فيما بعد أنه قام سرا بنسخ تصميمات لأجهزة الطرد المركزي، وجمع أيضا أسماء شركات يمكن أن تشتري منها باكستان التكنولوجيا اللازمة لصناعة قنبلتها النووية. العام 1974 كان المنعطف الأكبر في حياة عبد القدير، حيث أجرت الهند تجاربها النووية الأولى لتنضم إلى النادي النووي الدولي، وحينها بدأ خان بإرسال البرقيات سرا لمسؤولي باكستان تتحدث عن إمكانية تطوير قدرات باكستان النووية، لكنها وجهت بالتجاهل دائما، ولم تتكلل محاولاته بالنجاح إلا بعد عام كامل، حيث ازداد التوتر الباكستاني من برنامج الهند النووي. وأخيرا قرر رئيس الوزراء ذو الفقار علي بوتو استدعاء عبد القدير من هولندا ليسند إليه رئاسة برنامج باكستان النووي. وانطلاقا من مدينة كاهوتا بدأ خان في سباق مع الزمن لإنجاز المستحيل في مشروع باكستان النووي، حيث أنشأ معامل هندسية للبحوث عام 76 والتي لم ينتهي من إنجازها حتى العام 1981 ليطلق عليها اسم معامل الدكتور عبد القدير خان للبحوث. وبعد عمل استغرق 6 سنوات تمكنت باكستان في سبتمبر من العام 1986 من القيام بأول تفجير نووي تحت سطح الأرض. لم تكن تلك الخطوة بسيطة ولا سهلة، بل تمثل أبرز إنجاز عسكري حققته باكستان في تاريخها، وما زالت إلى اليوم هي الدولة الإسلامية الوحيدة التي بلغت مرحلة إنتاج القنبلة النووية.
العمل الذي أنجزه خان في 6 أعوام عادة ما يستغرق عقدين من الزمن مع دول غربية ذات خبرة واسعة في مجال الصناعات النووية. ورغم ذلك نجح خان بسباقه السريع مع الزمن ليفجر أول قنابل باكستان النووية التي لحقها ضغط عالمي هائل على بلاده اقتصاديا بالمرتبة الأولى وسياسيا ثانيا، إذ فرضت واشنطن عقوبات اقتصادية على باكستان، ورفعت قضية على عبد القدير خان بداية الثمانينيات وذلك في هولندا تتهمه بسرقة وثائق نووية سرية، وهو أمر نفاه خان وفندته حكومة إسلام أباد مرارا حتى أسقطت التهمة محكمة أمستردام العليا بعد ذلك. بدأت المتاعب تلاحق أبا القنبلة النووية منذ العام 2003، حيث استجوب هو وبعض علماء الذرة الباكستانيين في ديسمبر من ذات العام، وذلك من طرف الأمن الباكستاني، بشأن احتمال وجود علاقة بين البرنامجين النوويين في باكستان وإيران، وتسريب أسرار نووية إلى دول مثل ليبيا وكوريا الشمالية. واستمرت واشنطن بمطالباتها باستجوابه، وفي ذات الوقت استمرت التحقيقات الباكستانية معه ليخرج في العام 2004 أمام شاشات التلفاز ويعترف بتسريب أسرار نووية لدول أخرى، ونفى في ذات الوقت علاقة حكومة بلاده بالتسريب. وفي ظل التضامن الشعبي معه أصدر مجلس الوزراء الباكستاني عفوا عنه، وبقي خان بنظر الشعب بطلا قوميا، لكنه في الواقع اختفى عن المشهد بشكل شبه كامل، وبات حبيس منزله الذي قضى فيه الإقامة الجبرية التي فرضت عليه. وكشف لاحقا عن أدوار كبيرة له فيما عرف بالسوق السوداء للطاقة النووية، حيث صمم وساعد دولا عدة في البدء بمشاريعها النووية مع علماء آخرين. كما تعرض خان في العام 2008 لإصابة فيروسية كادت أن تودي بحياته، وقبل مدة من وفاته أعلن عن إصابته بفيروس كورونا ليدخل المستشفى لفترة، ثم نقل إلى منزله من جديد بعد تحسن حالته، لكن وضعه عاد للتدهور من جديد حتى توفي في أحد مستشفيات إسلام آباد. رحل أبو القنبلة النووية بعدما نشر 150 بحثا علميا، ونشر كتابه الأشهر الذي حمل عنوان القنبلة الإسلامية. وبقي الإنجاز الأبرز له هو صناعة قنبلة باكستان المرعبة، وتخريج مجموعة من علماء الطاقة النووية الذي يقول إنهم قادرون على قيادة مشروع باكستان لوقت طويل للغاية وبدقة متناهية. ورغم كل الاتهامات التي وجهت له، بقي خان البطل القومي في نظر شعبه، وأول عالم مسلم أدت جهوده لإنتاج قنبلة نووية، والرجل الذي أدخل البلد المسلم الوحيد في نادي الدول النووية المرعبة.